سلام البنات ومرحبا بكم معايا اليوم في هاد لا نوفيل فيديو سور ما شان ايمان ستار. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ولا فيديو ديال اليوم تلقاكم باحوال جيده. اليوم جيتكم بواحد الوصفه جديده واللي هي العلاج ديال الكحه. بالنسبه للناس اللي كتشد فيهم الكحه بزاف وواخا كيشربوا الدواء ديال لا فارماسي ما كيقدرهم والو وما كيبراوش. اليوم جيتكم بواحد الوصفه سهله بزاف واي واحد يقدر يجربها في متناول الجميع. غادي تحتاجوا العصير ديال الرنجه، هذا هو الرنج راه كيكون غير في الشجور. فانايا هنايا قبضت رنجه وعصرتها. وغادي تحتاجوا العسل الحره. باش غادي نديروا هذه الوصفه غادي تحتاجوا انا غادي ندير معلقه ديال العسل. غادي نقبض العصير وغادي نزيد عليه معلقه ديال العسل غير باش يجينا حلو، لحقاش هو الرنج كيكون شويه مر، كيكون فيه واحد النسبه قليله ديال المروريه، ولكن تعرفوا النتيجه ديالو مضمونه 100% بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه. انا يا ديجا كانت فاش جاتني الكحه وجربتها ماشي مره ماشي جوج، أه فريمون النتيجه ديالو زوينه بزاف. جربوها وردوا عليا الخبر واش بريتو ولا لا. صافي غادي ندوبها هكا وتشربوها. من الاحسن تشربوها بالليل قبل ما تنعسوا، باش هكا ما تشربوش الماء ويبقى المفعول ديالها زعما باش دير المفعول ديالها الوصفه. وصافي البنات، هذا ما كان في هذا الفيديو ديال اليوم. كنتمنى يعجبكم. الا عجبت لكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في القناه وتخليوا لي كومونتير لتحت. وكنقول لكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. خليتكم على خير، باي باي.